السلام عليكم. اليوم عندنا حصة سنة ثالثة متوسط. قلنا اليوم نديرو حصة فرنسية لأن التلاميذ كامل طلبوا فرنسي. أوكي، أنا نحب إنجليش لكن بيس التلاميذ يحبوا فرنسي ما كاش مشكل نديرو حصة فرنسية. أنا نحب إنجليش كامل فرنسي. على بالي لكن التلاميذ يحبوا يقراو شوية فرنسي. دونك واش عندنا؟ حنا بدينا في سيكونس 1 مع التلاميذ. دوك اسكو نحبوا نعاودوا من سيكونس 1 ولا نكملوا؟ واش تقولوا؟ مس نعاودوا Yes. اوكي نعاودوا سيكونس 1 ما كاش مشكل. اذا عندنا سيكونس 1 وعندنا 1 2 and 3. سيكونس 1 تحكي على لا اون بريف. اوكي، اولا واش معناتها اون بريف؟ مس موجز. فوالا موجز. اوكي ديري. السلام عليكم. وعليكم السلام عبد الحق. عليكم السلام. سو اون بريف سيكونس 1 تحكي على اون بريف يعني تحكي على موجز. اوكي سو حاجه فوالا موجز ولا حاجه كما نقولوا حاجه اون انفورماسيون ريال حنشوفها في الاخبارات ولا في الانترنت ولا كاش حاجه في الميديا. اوكي سو تحكي على حاجه خبر اكسيدون ولا زلزله ولا الحريق. اوكي سو هاد الحوايج الان نديرو فيرست بيج. اوكي سو فيرست بيج تاع سيكونس 1 هي عندنا هلو ديبار. نعم سو انا ما عنديش ليكوت. اوكي دونك اون بو با الفير لكن نعم سو انا ما عنديش ليكوت ديالو. اوكي سو واش نقولوا نصوتيوه باسكو ما عنديش الباراغراف باش نسمعوه. مفهوم؟ Yes. دونك ما عنديش سو واش نديرو فوالا نديرو لا باج هذه يعني نقدروا نقراو ونحلوها باج 13 وهي عباره على جو ميكسبريم يعني نعبر. اوكي سو عندي سور arrêt sur une image parlant. اوكي parlons-en. Une tortue géante s'échouait sur l'île d'Orléans. سو عندي une tortue كبيره elle s'est échouée dans l'île d'Orléans. الان عندي عندي دو كاسيون نقراو عليهم. لا بروميير كاسيون شكون يقرا لي وشكون يجاوب لي ويفهمنا علاش. اوكي ميس نقرا. تفضلي يا اسمعي تفضلي فايده او يبان لك النص صح. Good morning. Hello hi Warda. How are you? I'm good. How are you? هذه غيبه. لا أنا صغيرة ميس. اوكي الان فريده قايلي نمبر 1 ميس لا كيستيون. لا كيسيون بليز. نعم يا سو باش نقول لكم ممكن هذا كلمات انجليزيه سمحوا لي. اوكي دونك نسي نحكي مع روحي. سو نيميرو 1 On tape sur la légende et la photo raconte ce que tu vois. فوالا قال لك اون تابيون سور لا ليجوند اي لا فوتو. سما كي نحكيو نشوفوا هذه واش راكي تشوفي واش نقولي مثال واش راكي تشوفي لا فوتو. مدام ميس نجاوب. الا فاك هنايا جاوب. وانا نستنى فيك. وين راهي انفال؟ ما جاتش انفال تبان كنشوف. اوكي ما كانش. ميس جاوب. اوكي فريده تفضلي. عندي فريده ومن بعد اوكي تفضلي فريده ولا ما كانش. فريده ما عندكش جواب. ميس نجاوب. ميس جاوب. مشيت معاها قبل. ميس نعم ميس قلتي لي ميس واش راني نشوف؟ يا لا فوتو هذه واش قال لك en t'appuyant sur la légende et la photo raconte ce que tu vois يعني احكي لي واش راكي تشوفي هذا ما كان. اوكي une tortue. فيري جود اون تورتي. واش راكي تشوفي فيها؟ تورتي كبيره صغيره واش نقولوا؟ بيك تشتي بيك تشتي فوالا ماشي بيك لا بيك en anglais. ميس une grande tortue qui s'échouait sur l'île Voilà. d'Oléron. نقولوا une grande. اوكي محمد ماشي بيك. اوكي une grande tortue. Sur la photo, on voit sur une plage. فوالا نقولوا une grande tortue s'échouer. اوكي Sur l'île d'Oléron. Sur l'île voilà d'Oléron. C'est yes, ok. La deuxième question. Je connais pas les radars.
Mais Yes. d'après toi, comment cette tortue est-elle arrivée sur cette plage? Oui. واش نقولوا؟ مدام Elle est Elle n'a pas arrivé sur استخدمي مدام تبعثي لنا الكوتش. ماشي زعما فيضان بقات هنا. اوكي ماشي فايضات لا واش قال لك لانه علاش واش قال لك لا ليجند cette tortue lutte a été trouvée le 21 juillet 2011 sur une plage de l'île d'Oléron émaillée dans un filet de pêche. معناتها émaillée dans un filet de pêche. ملفوفة مربوطة بالصيد في عام 2011 Ça veut dire quoi? Ça veut dire que كان صيادين شبكة صيد السمك. بالشبكة مربوطة. فوالا حيصيدوا إما لك يربطوها. لا ممكن راح يصيدوا صيادين راح يصيدوا من بعد دخلت معاهم اوكي اسي تخوفي داخل ممكن اوكي او نقولوا واش لا نقولوا ميش شالا ميش نعم نقولوا يقدروا كي يربطوهم مع الأمواج ترميها إلى الشاطئ. تدخل داخل تكون حاصله مسكينه لا إيه هم بعد ما تقدرش تمسك الأمواج ترميها في الشاطئ. انا ما على باليش تتعب تقول لي واش نقولوا إما الي لك با واحد ياريفي سول قريب. كملي شهله نقولوا مش لا مير هي اللي جابتها. Voilà, la mère. Ok, Hadi, on va construisant à l'oral une brève relate l'événement. تسمى نديرو une brève. واش معناتها une brève؟ نديرو مثال un petit paragraphe. Ok, بهاد الانفورماسيون اللي عندك. Voilà. Ok, so هنا واش قال لك؟ هنا لما نقول أنا إيميلي dans un filet de pêche أنا نقول مثال راح الصيادين خرجوا يصيدوا من بعد دخلوا داخل وخرجوا معاهم. ممكن اوكي je sais pas. هذه هي دونك قالت لي انا با واش قالت لي فيه شحله انا با بي اريفي سول Et c'est certainement la mariée. voilà et c'est certainement voilà et c'est certainement la mariée voilà la mariée يعني المخرجها اوكي ممكن ياس ميش نعم ومن بعد كاين سلاحف زرقاء. وقيلة هذه راهي زرقاء. ما على باليش إلا كاين سلاحف هذيك فيلم زرقاء كاين سلاحف زرقاء نو مش ما سمعتكش. قال لك بوخالفة أسو كاين سلحفاة زرقاء مش ما مش ما كانش. مالك كيفاش راهي هنا سلحفاة زرقاء. بان لك برك في التصويرة انا ما تلقاها خضراء. راه اوكي تابلو قال لك construisant à l'oral اوكي نحكوا على l'oral شي كاينة زرقاء. نعم كاينة سلحفاة زرقاء. كاينة كان زرقاء وسوداء وحمراء هي كنقل كي تشرب الماء تولي زرقاء. اوكي اوكي numéro 3 اش قال لك construisant à l'oral une brève relatant l'événement تسمى نديرو un petit paragraphe شكون يقول لي باراغراف تاع واش تاع على هاد ليفينمون على هاد لا تورتي واش نقولوا تختي un petit événement un petit paragraphe pardon Une tortue la plus grande des كيما tortues هادي marins. une tortue واش نقولوا Une tortue, elle est grande, normalement. une tortue grande اوكي نكمل une tortue grande واش نقولوا ايضا اول شيء واش نقولوا احنا واش نقولوا une tortue grande a été retrouvée retrouvée voilà dans l'île d'Oléron. retrouvée نبداو لا دات نبداو A été retrouvée le 21 juillet 2011. وين مش نورمالمون نقولوا له Là, nous voulons un grand village plage sur l'île d'Oléron. مش نورمالمون نبداو بلا دات ومن بعد نكتبوا une tortue grande a été retrouvée dans l'île تحب d'Oléron. نديرها ما كاش مشكل بلاج دو ما كاش مشكل دوك نديرها كيما تحبوا خالفه Un grand village plage sur l'île d'Oléron.
فوالا دوليرون وين هي او ان يس دوليرا هذه هي والله تلقاها من بعد الأجهزة هذه. اوكي سو هذه كلها وش هذا هو ده ما كان اوكي سو عندنا العدات وش صارها اوكي اون تورتو غراند ونقولوا اون تورتو روز اوكي نعم ميتو لازم تقولي كيما قالوا لنا هما 1.80 متر 1.50 متر دو كاراباس. اوكي واش نديرو ايضا سو نقولوا اون تورتو غراند دو نقولوا دو سبيسيمان اوكي دو ميتر سبيسيمان يعني الاخر تاعها la dimension, ok, de spécimen d'un 1,80 m, ok, 1,80 m. C'est quoi سيبسيم؟ Hein? واش معناه سيبسيمون؟ La spécimen معناتها كما نقولوا la dimension, voilà, ok. مش نقولوا انا جي مثل لا ديما تاعها الحجم تاعها كش عامل احنا الحجم تاعها قال لك ان سبيسيمان دو 1,80 m دون 1,50 m دو كاراباس دو يحسبوا برك الظهر تاعها. فوالا سو هذا هو امتي سي كوا على تورتو شحال فيها الاخر ديالها اوكي وين لقاوها وكال دات اوكي مش نقولوا الاجي انتر نقولوا ايميلي دون ان فيل دو بيش اون با مشتي العمر نتاعها بين 15 و 30. اوكي لاج ميش الاجي نعم. انتر من بعد كي تبقى في الشط بزاف ولا تبقى في ومن الماء بعد بزاف ال سي اشوي موت دقيقة الألفة وشنو بخلفة؟ كي تبقى في الماء بزاف وتبقى في الشط وتبقى في الحمو بزاف تموت. بخلفة أنا ما نعرفش أنا ماشي فيتيرينير. هي ما تنفش في الماء شيك ميت لا هي تاع الماء اوكي لانيمال مور مي ما تتنفش في الماء تتنفس الهواء. بون ايه صح هي تنفس الهواء تحبط صح اوكي البروند لوكسيجين تحبط شيك اذا بقات بزاف في الماء تموت. لا هي تعوم لانيمال مور مي بس تربطوها ما تقدرش تحرك. صح هي ميتة لا هي ميتة ميتة نعم إيلاف مش نقولوا ال سي اشوي اكي بعيدة إيلاف اوكي نقولوا ال سي اشوي اوكي ومش بعدك نقولها اكوز دو امشي اهم مش بعدك نقولوا باللي ماتت بسبب انها صيدوها. صح هي لا هي ما صيدوهاش هي ايميلي دون ماشي هي دخلت في الاخر لا ميس كي خدموها تلك الحبال باش يصطادوا الاسماك سلحفة ما شافتهمش ومن بعد تعوم ومن بعد خدمت لاكسيدون افيك الحبال هذاك ومن بعد ماتت. فوالا اكزاكتومون دخلت اوكي سو ماس هذه هي اوكي سو نعم حسبنا وحده كبيره ميته كيفاش؟ خاطر احنا رحنا للبحر كبيره ميته شتي كيفاه وين؟ ميتت في البحر توا تكسب منها هاك ايش هاك تسمع بخلفك تسمع واش ميس؟ قالت لك وحده لقاوها ميته في البحر في الجزائر. ميس هذو سلاحف يعني يتنفسوا في الماء ما يتنفسوش في البال. نصهم يموت برمائيات يعيشوا في الماء ويعيشوا في البر. فوالا يعيشوا اكزاكتومون باسكو هذاك بخلفه هذه واش دار؟ شوف حاجه واحده ما هذه تعيش في الزوج كيما الضفدع برمائي هذه لا ميم شوز. فوالا تعيش في الماء وتعيش برا اوكي البرون اوكسيجين من برا وتعيش تيك تنفس في الماء وتنفس في البال. اكزاكتومون فوالا ماشي كيما الحوت لا ماشي كيما الحوت عندها ميس برمائيه
بمائي فوالا حنا عندنا كاين مائيه تاع الماء كيما الحوت تخرجوا بغا يموت وكاين هذه برية اونتر لي وكاين دو بالمائية. فوالا هذه اونتر لي دو فهمت مخالفه دوكا نديرو العلوم الطبيعيه إيه. ما خالفيو لي مات والو. So, نعاودي une tortue grande à spécimen de 1m50 dans 1m80 de 1m50 de carapace était trouvée le 21 juillet 2011 à la plage de l'île d'Orléans. Ok? Non, elle s'est retrouvée là. Elle s'est échouée sur l'île d'Orléans, c'est ça? لا مش نقولوا كيما كاتبين هما قال لك cette tortue a été trouvée. وين راهي؟ مش في الاولى طول حدا التصويره. اوكي. مش مديرينها في الباسي كومبوزي. Yes, exactement. So, نحي هذا. Voilà. Okay, so. اوكي. على جال هذا كاع. واش ندير كاع المعلومات بزاف. يس. محمد دي عندك ميوت بليز اوكي سو الان نفس الشيء عندي لاباج 14 هي عباره على دي كيسيون جاوبوا عليهم ابارتيغ من النص اوكي قال لك اي توا دي زيليمون دو لا غري بور ريبوندر او كيسيون سويفونت سو عندي دي كيسيون هنايا عندي اسئله وعندي نص من التم اوكي سو واش نقولوا بروميير كيسيون شادنا اول سؤال quand la tortue lutte a été retrouvée واش نقولوا ما ميس كان كيقولوا كان سي كوا شكون معايا ندير الاف عبد الحق ميس جاوب. لا ميس انفال وميسة ابتهال جاوب خلفة ميس نعم محمد محمد وين راك كنت عندي خدمة. قال لك كان كيقولوا كان سي كوا كان لا لا، تورتي لا. a été retrouvée وقتاش Le 20 de 21 juillet 2011. فيري جود وقتها نعم مدام قاعدة لا كونيكسيون تخرج لي مانيش قاعدة نفهم. اوكي كونيكسيون ابتهال شتي كيفاه قال لك لا دوزيام كاسيون où a été exactement échoué واش معناتها يعني وين وقعتها اكزاكتومون وين راحت Cette tortue était trouvée اوكي La tortue a été sur la Sur une plage de l'île d'Oléron. une grande plage là yes وين قال لك مش نقولوا elle a été À la plage. se trouver sur la plage de l'île d'Oléron. yes non un grand village plage Un gros village plage sur l'île d'Oléron. sur l'île d'Oléron yes exactly لما نقولوا او exact وين هذه هي او لا اوكي دونك troisième oh non هنا non troisième question, madame. troisième question yes très طابق اوكي Trois, ماشي deux. Troisième. Quelle précision peux-tu donner sur ce spécimen شو نقولوا زعما نقولوا ننصحهم. لا quelle précision واش معناتها لا كاش تاع كاش قال لك quelle précision تما واش تقول على exactement détail les détails exactement على هذا السبيسيمن واش معناتها سبيسيمن قلت لك واش معناتها زعما نقولوا راينا واش خدموا هاد الدوسيه هادي. لا عاود لك quelle précision peux-tu donner sur
spécimen. شو معناتها spécimen؟ دقته لك بخلفة. spécimen هي dimension، الحجم، la dimension. انا ما عنديش الذاكره باش نتذكر. ما عندكش ذاكرة. نسيت واش قلتي كاع نسيتو. So spécimen تاعو هو dimension. قال لك اسكو عندك دي ديتاي اكزاكتومون. يس عندنا وشنو هما؟ Voilà, elle est de, non, elle est de 1,80 m dont 1,50 m de carapace. ميس ما عادش نعطيك نصيحه. نعم. معليش تخلي التلاميذ الجدد يجاوبوا والتلاميذ ماشي الجدد ومن بعد يجاوبوا. هم ساكتين ما يحبوش يجاوبوا. غير لنا المايك تحيد المايك الجدد. ميس نقولوا entre 15 et 31. فوالا نقولوا عاودي قولي لي. 15 1,50 et 30 ans. Entre 15 et 30. لا سبيسيمين دابور نبداو بالحجم تاعها دابور اوكي. نقولوا sa tortue. يس. واش نقولوا شكون يقول لي جمله صحيحه؟ مش نقولوا le spécimen de cette tortue. spécimen اوكي. يكون بيسيمان. صاي مش ونقولوا الباقي تاع الجمله هذاك. spécimen de 1,50 m نقولوا دام اوكي 1,80 m اوكي mètre dans carapace. 1,50 m de carapace اوكي de carapace. ايش ثاني؟ ايش عندنا ثاني؟ مش نقولوا elle âgée entre 15 et 30 ans. Yeah. Mais entre 15 et 30 ans. 15 هما قالوا لنا 15 قالوا entre 15 et 30 ans. 30 ans 30 yeah sorry 30 ans اوكي واش ثاني عندنا؟ la plus grande des tortues marines et une La plus grande tortue marin. Tortue marin. Marin. وخلفة ديالك. والله لو كان يعني عنده شي طفي علينا بليز. لو كان دوكا يدي ساوليونا الدراري مون بورطابل شكون عنده؟ ودا عندها. والله لو كان التليفون حد مبلوكي له دوكا. دوك نعيط لك بخلفة دوك نعيط لك. ليه يعيطين بلوكي؟ ما دوك نعيط لك انا. وين هاي الاسوري تاعي راحت؟ بلوكي حبسوا الاسوري تاعي راحت. الله عطاك ضربة. ما بغاتش تليفوني لي. ما حبيتش الاسوري تاعي راحت. خير جات اي ولاد. يا راحت. بسم الله الرحمن الرحيم. يخدموا بالكلابي. لا عندي لاسوري راحت يعني باللابتوب. هاي جات. شرا سوري أخرى. هاي ولاد. Numéro 4. L'animal a-t-il été découvert vivant? شكون يقول لي؟ بوخالف واش تقول؟ بوخالفة. Numéro 4 شنو نقولوا؟ لا. Numéro 4 قالك est-ce que l'animal a été trouvé vivant? نعم. Oui, L'animal. Ah non. L'autre animal a Vivant. été découvert. يا اخي قلتي برمائي تنفس في البر بصح لقاوه ميت تلقى لوك l'animal mort L'animal mort était complètement émaillé dans un filet de pêche. Yeah, il était mort. Lorsque l'animal a été voilà Découvert.
واش لقاوه؟ Elle était mort. il était mort voilà اوكي سو لقاوه ميت عندنا il était mort déjà خلاص مسكين. Yes. Numéro 5 de quoi est-il recouvert؟ في النص شحال في النص؟ L'animal est recouvert d'un fil de pêche complètement Voilà. émaillé. Ok, so, la tortue quoi l'animal? Ok, la tortue l'animal. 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 L'animal est وصوتي تعود عندي علاش؟ قالت لانيمال عاود قال لانيمال عاود قال لانيمال واحد الروكونه كفوا Dépêche. Complètement. De pêche complètement émaillé. Yes, complètement. Émilie. ميس غاضتني. شتي مسكينة أنا غاتني مسكينة. غير بوخالف ما غاتوش بوخالف ما غاتوش بوخالفة. نيميرو 6 بوخالفة راح يلعب فيفا باينة هذه. ميس في السؤال الخامس ما حقنا نقولوا l'animal est recouvert complètement émaillé dans un filet de pêche. واش قلتي لي l'animal؟ ميس ما حقنا نقولوا l'animal est recouvert complètement émaillé dans un filet de pêche. Yes, تقدروا نقولوا les deux sont corrects là. Les deux نقولوا l'animal est recouvert d'un filet de pêche complètement émêlé ou نقولوا l'animal était complètement émêlé retrouvé dans un filet de pêche. Numéro 6 شنو نقول 6 قال لك quelle est alors la cause de sa mort et qui en est responsable. Je crois qu'il y a deux questions dans une question. نقولوا la tortue والباقي وينهم ما كاش عندي غير شهله وإلى لا داويناتي. La tortue s'est retrouvée. نعم تقدري تطلعي لي السؤال الثالث عيشي. أكيد bien sûr. هذه سؤال ثالث. C'est numéro 6 قال لك quel est voilà شكون كان سبب تقتلها شكون لا كوز تاعها علاش شكون اللي كان فيها السبب. هي واش صار هي كانت توانسي اوكي هي كان داخل في الباج صح. واش نقولوا لا تورتو لوت اوكي لا تورتو لوت واش نقولوا سي retrouvé وين لقاوها Retrouvé dans les mariés. فوالا نقولوا dans les ok d'un filet de pêche صح. Yes. يلقاوها dans un filet de pêche ok. بقى السؤال ثاني. Yes. Qui en est responsable. ممكن نقولوا il lui était impossible de nager. نعم. دوكا جاني المايك. هاي ألفين عسلامتك. يستلمك دوكا وجاني هبلني. الحمد لله. اوكي نيميرو 7 واش قالت لي 7 واش قلتي لي شهله 7 نو اول عندنا شكون لاكوست تاعها وعلاش لاكوست تاعها وسيتي لاكوست تاعها علاش لاكوست تاعها لاكوست تاعها باسكو لقاوها دون ان فيلي دو بيش بصح هادي فيلي دو بيش شكون داو شكون يس نعم صيادين. الصيادين هما اللي داروه. فوالا جوتي على مير باسكو يا اخي الماء ماها بحال ماها يس par des pêcheurs voilà ok c'est par les pêcheurs oui. واش صار هي لما وصل هي ما قدرتش تعوم اوكي il était impossible de nager et elle a fini par mourir. de nager voilà هي ما قدرتش تعوم c'est pour ça مسكينه ماتت اوكي
مسكينة. ها ما ماتت مسكينة كيف؟ ما ماتت. فوالا ربي يرحمها. ان شاء الله. اوكي الان عندي 7. عندي 7 سو جاوبنا على لي دو كاسيون. اوكي نوت عندي 8. cet acte est-il un méfait ou une catastrophe naturelle؟ اللي جاوبني قول لي علاش. اوكي بسبب الكوارث الطبيعية. سو لما نقولوا كاتاستروف ناتورال هي عبارة على كوارث طبيعية. نعم. لما نقولوا ميفي ايش معناتها ميفي؟ قالك ماتت بسبب الكوارث الجوية. كاتاستروف ناتورال زلازل الفيضانات. محمد كي يقول لك كوارث طبيعية واش معناتها؟ مثلي اكزامبل. الزلازل. ايضون تواتر مثلا حادث سيارة، ايضون دابيو دراجة نارية. فوالا اوكي. ميس اللي فيه حوادث ايضون معتمدة. دو باكا. التلاميذ عندي امينه. واش قالت لي امينه؟ مانيش نحي المايك وهضري معنا امينه. قالت لك انا جدد ما نفهمش. نحي المايك وهضري معنا. قولي نعاود نحبس نعاود سكتهم كامل. اخي مش نقول حنا في اول مره قرينا معك نشاركوا نورمال. يس التلاميذ اللي معنا جدد. سورتو عبد الحق اول مره يهضر بزاف. ديجا رحت ليا. يهضر. نعم بس ان الكود تاع الثانية متوسطة. نعم الثانية من بعد. اوكي بعد نلقاو من بعد 6. سو تلاميذ اللي جدد معنا اوكي بليز نحوا المايك وسألوا اي سؤال. دوك نحبسهم. نعم حابين ندخل الصفحة 15. حيلهم المايك. تقدر تحيلهم المايك. ما نقدرش. شوفي مش غلقين كاع فتحي برك الجدد. اوكي هاني غلطت كامل. ما كاش مشكل. هاني غلطت كامل. عندي شكون؟ عندي امينه. وين امينه وبسمات. امينه وينك امينه؟ تفضلي امينه سقسيني. ما كاش مشكل. نعاود نغلق لهم كاع المايك. خليك غير وحدك. امينه ما عندهاش المايك. امينه اوكي. بسمات. بسمات ما حبش هذا حشمت. امينه خرجت. امينه ما خرجتش. ميس راهي هنا. نحيت لهم المايك. ما حبوش يدخلوا. ايش ندير لهم؟ ميس تحب تهضر في الرسائل وما تحبش تهضر معك. واش ندير لهم؟ ما نقدرش نبسيو نهضر بالسيف. ميس قالت لك سمحوا لي عيطوا لي جيت. اوكي نحي المايك. ما تسكريش يا مادام. ما تسكريش يا مادام. علاش؟ هكا يا اخو من بعد تخليش يقرا. ما تسكريش. قالت لك استاذه راني هنا. قالت لك ايه بسامات. قالت لك راني هنا. قالت لك اوكي بسامات نحي المايك. حبيت نسمع الفوا تاعك. سلام. نعم أستاذ. هاي امينه. خلاص كنت خليها تحكي امينه. نعم هاي ميس. هاي تفضلي. شوفي امينه اذا عندك سؤال قولي ميس ما فهمتش. اوكي هذا ما كان. اوكي ميس. انا اذا قلت ما فهمتش نحبسهم كاع نطفي لهم كاع. خليك وحدك وساليني. اوكي والباقي مادام ما هو وقتك ما فهمتش. بصح انا ما كنتش نقرا لي ميساج. انا ماذا بيا الناس قاعده تنحي المايك تهضر معايا عادي يعني ما كاش مشكل. اصلا ما تخليش ميم با لي ميساج. ناديرا تخلي تشوفهم بعد تقرا. اوكي خلينا نكملوا دابا. نعم اوكي تجاوب التلاميذ مع بعض. نعاود نقول التلاميذ اللي معانا كامل يجاوب. اوكي انا ما عنديش مشكل. بنحبش نغلق المايك. التلاميذ نحبهم كيشاركوا معايا. اوكي اذا كان تلميذ ما فهمش ولا ينحي المايك يهضر معايا يقول لي ما فهمتش وانا نحبسهم كاع ونعاود نشرح وحدي. اوكي لكن اذا التلاميذ كاع يجاوبوا وما كاش اي سؤال انا حنكمل. اوكي اذا كاين سؤال يحبسوني يقول لي ميس حبسي ما فهمناش نعاود نشرح. ما عنديش اي مشكل. اوكي ونقول بو خلفه اسكت كاع يسكتوا. اوكي انا نسكت نورمال.
على بالي بو خلفه. انت اصلا ما تقوليش سكت، غلقي المايك ديريكت. شوفوا انا كي سكر انا المايك وخلاص انا غير لا نحسها تسكر. بلا بو خلفه ما تحلاليش، اسمحوا لي. اوكي بيان سير. وشنو؟ شفيه ها؟ والو. مغرور ميس مغرور. مغرور قالت ماما مغرور. معك مغرور. دوكا ما نكملوش. نكملوا. بخلفة. نعم خلينا نكملوا مغاو خلاص. اوكي ما عندك تلاميذ كاع نحبهم، تلاميذ تاعي كاع نحبهم كاع. اوكي ساو. اليوم نكملوا. اوكي وين راهي لا سوري تاعي؟ راحت تخبات. اوكي نا هربت. راهي في الاسم تاعي. عبد الحق بيان سير عبد الحق. نعم. اوكي الان نعاود نشرح. شكون قال لي شكون يشرح لي واش معناتها اميفي؟ قلنا اميفي هو معناتها ان اكسيدون. اوكي سوا. وكي يقولوا ان كاتاستروف ناتورال كيما الزلزله كيما. نعم نعم. ميس كاين ميسي وكاين اكسيدون كاين كاتاستروف ناتوريل. اوكي كاين هي الافعال المعتمده. اكسيدون هو غير كان معتمد. جرائم تاع البوليس. كاتاستروف ناتوريل هي الظواهر كيف نقولوا طبيعيه فوالا شغل داروها بالعاني كيما السرقه. فوالا كيما قلت. لا انا واش قلت بلي فوالا بلي انتر كاتاستروف ناتورال اي اميفي. كاتاستروف ناتورال هي مثال الزلزله ولا اخر. اميفي سي اكسيدون، لكن كاين اميفي كاين زوج، كاين اكسيدون كاين ميفي. اوكي كاين اكسيدون هو حاجه تصرالك بلا ما كما نقولوا اكسيدون مثال تسوق في الطريق طابي تخطك شي واحد اكسيدون. اوكي اميفي كي دير مثال سرقه. اوكي كيما هذه داولها الشبكه حاجه بالعاني. فوالا حاجه بوليسية. بالعاني. فوالا كيما السرقه مثال ولا. معتمده. نعم فوالا معتمده اكزاكتومون. شكرا. مدام نعم في الصفحة 15 ماما مدام في الاكسيدون انها بسبب اسماس قال. اوكي احنا انا 14 انا 14 انا. مش معي سؤال واش قلت؟ اسال. نعم يا اخي مش قلتي في الزوم برك 100 اشخاص ما يزيدش. نعم 100. نعم ياس واش جوجل وما يبلونتيش نخدمو هناك نورمال. كيفاش؟ جوجل ميت نخدمو في جوجل ميت. جوجل ماب درنا سيناه جوجل ميت. كاين عندي مشكل فيه كي ما نقدرش نسكتهم كامل، ما نسكتوش كامل. سكر المايك وهني راسك. ما نقدرش جوجل ميت ما نقدرش نسكتهم كاع امبوسيبل. سيناه البروبليم كي تقول لهم يخلوا المايك مفتوح كي هذاك التلميذ اللي ما فهمش يجاوب المايك. جاوب وحده اخرى. ما يديروهاش. ردي مدام راسك تلقاه متقلق كبي على المايك وهني راسك. والله ما نتقلق انا، والله ما نتقلق. كونتخا نحب كي يقصوا كاع نحب انا. قلت انت مش عاد تقلقي يا سيدي. وش الحل؟ ما حبش نسكت. وش الحل؟ السؤال الثالث باش نكتبوا اكيد عليه. ثالث اوكي طلعت اكيد وابدا بيان سير. ودا قولي لي بكري هنا. قلت قولي لي بكري هنا ما كاش مشكل. اوكي نمبر يعني ايه هذا السؤال الثالث. هذه كاع. ميرسي ماذا. نعم شكون اللي عنده سؤال يقول لي. الان عندنا في اخر فقره واش عندك ريكابيتولاسيون. اوكي سا واش معناتها نديرو تلخيص سي سا ملخص ولا. يس فوالا un petit résumé كما نقولوا. اوكي à partir des réponses aux questions précédentes produit une brève relate ce effet inhabituel. شكون عنده وحده صغيره؟ ويولي ياسميش واش قلتي؟ شكون عنده وحده صغيره؟ شكون؟ ديروا لها ملخص. وحده صغيره. انا عندي وحده. انا عندي سوا يا اخي بو خلفه يا اخي ادخل معايا ومن بعد ادخل معايا. ندخل با بروبليم. اوكي بس انا كود مدام. بعث الكود بعث. مي بصح انت ماشي قبايلي. خليه يدخل. اي ما عادش يدخل. ما عادش يدخل. مي قلت له انت بصح ماشي قبايلي. مدام نعم
عطينا الكوطة الثانية متوسط. دوك نحطو نعم. انا عندي وحده قصيره. اوكي عطيها لي عطيني. سو الان ما حبيتش نحي لك باش تكتبيها انتيا. قلنا قال لك ان ريزومي. اوكي نديرو ان ريزومي. واش نقولوا مثال؟ ريزومي تاع واش بور لا تورتور. يا بور لا تورتي على لي زانفورماسيون اللي عندنا على هادو. اوكي واش نقولوا مثال؟ نقولوا le 21 juin 2011 une tortue qui juillet 2011. Ok. Une énorme tortue a été trouvée dans l'île de جنب الانقراض والحوايج. ما قلناش نهضروا على طورتو. شكون؟ مش ما قالناش نهضروا على طورتو. لا قال لك لا واش قال لك؟ قال لك à partir de la هذه واش قال لك؟ قال لك à partir de des réponses aux questions précédentes. تسمى هاد لي كيسيون هنايا علمات على لا طورتو. اوكي معايا؟ مش انا نحكي على التحتانيه. لا حندير ان ريزومي على هاد حيت لها بك باش تكتب وردة. تكتب وردة هذا ما كان. اوكي باش ما نحيلهاش. سو هنايا قال لك على ابارتي لا ريبونس فوقانيه نديرو. عنده الحق بو خلفه. صح بو خلفه. كمل لي بو خلفه. نعم مش لو 21 ماشي لو 12. Yes, 21. سوري سمحوا لي 21. ها Une grande tortue a été trouvée dans la plage. Une grande tortue a été trouvée sur la plage de l'île d'Oléron. Sur la plage. توفيت التختي. A été trouvée morte. Des tortues. Ok, dans les roches تانيك. Des tortues. Elle était la plus grande de tortues marins. Ok, elle était. Lorsque l'animal a été découvert. La plus grande. La plus grande. Okay. Marine. Ok, marine. Yes. Ok, واش تاني؟ نقولوا نستخدموا الكلمة تاع لا سبسيم ولا شي تاع المطرة تاعها. نعم. اوكي سبيسيمان تاعها. اوكي سو سبيسيمان شنو نقول عليه؟ مثال نقول لك سو شنو نقولوا؟ elle était deux. نعم. مش معني ماشي أنا وردة. نعم. Miss, elle était trouvée dans un filet de pêcheurs. C'est à cause de sa mort. Voilà, elle a causé la mort, صح. Voilà. شكون ملاك؟ مسورة نفسها بعد. لا ميس صابرينا. دائما نفكر نقول باش نقول اش نقول ملاك. دائما نقول ملاك. أنا في لا ريكابيتولاسيون كان نديرو في النص تاع لا تورتي. نعم. ميس لا بلاج وسم لا كويس فرونسيز. نيسيز. ماشي أكيد. ميس. نعم. C'est un grand village. La plage وسم ميس بوست فرونسيز. Sur la plage. لا اسمها لا بلاج. لا بلاج اسمها لا غراند. Un grand village plage. Yes. De spécimen de 1m80. Ouais, sur la plage, sur une grande, ok, sur un grand village plage. Sur la. هذا الطابلو من. ايه صح ولا سمحي لي وضع ها. ميس نقولوا elle a trouvé un grand village plage sur l'île d'Oléron. Au large de la côte sur l'île d'Oléron, elle était de la plus grande de la tortue marine, de spécimen de 1m80. Elle était émiée dans un filet. Elle était émiée dans un filet de pêcheurs. De pêche. Sa mort. ميس نقولوا قبل هذه الجملة elle âgée entre 15 et 30 ans. Voilà, دقيقة كم هذه à cause sa mort. Donc هنايا elle était âgée, ok, entre 30 et 50 ans. نقدروا هنا نحبسوا ولا نقدروا هنا نزيدوا؟
لا خلاص اوكي كي يقول لك ينبغي تقدر تدي كاع الانفورماسيون تاعك اوكي. هناش قال لك هنا قال لك ملخص، حنا نديرو ملخص مثال على جال وجدنا في باراغراف اوكي. قال لك ريكابيتولاسيون نديرو واش قينا على لي كيسيون فوقاني كاع لي كيسيون نديروهم في ان باراغراف. هذا ما كان تحبي تزيدي تحبي تحبسي هنا اوكي. حنا نحبسو هنا هذا ما كان بزاف. نقولوا لي بيشور وحكايتهم هما خلاوها وبعد ما ماها بزاف اوكي. نديرو شويه ميس دوزيام اني واش عندهم يوم فرونسي ولا انجلي؟ عندنا اونجلي انجليش. جوج. لا انجليش سو فرنسيه نديرها غير مع تخوازيام اني هاد الساعه اوكي. نديرها غير مع تخوازيام اني لكن فرنسيه مازال ما بديتش على الخير مازال. نتلاقاو نديرو اوكي. سنقول لكم اسكو نديرو حصه واحده اخرى اوكي في الاسبوع اوكي. نديرو حصه واحده اخرى في الاسبوع انجليش. انا راني دخلت للدوزيام اني. اوكي دونك نتلاقاو نقول لكم في مجموعه وين دوزيام نحطوها في مجموعه نتلاقاو اوكي. والباقي نقول لكم تهلاو في روحكم. نتلاقاو في ان شاء الله في حصه جايه اوكي. اي سؤال نتلاقاو في مجموعه اوكي. باي باي. نعم ميس نعم. وين الحصه الجايه مدام؟ اريد وشنو اريد؟ الحصه الجايه وين ابعتي لي اوكي. عندنا مجموعه تاع ميسنجر. ابعتي لي في الميسنجر تاعي نضيفك اوكي. ميس ياس ابعتي لي نضيفك نعم. لان لما نقول الحصه الجايه ممكن نحطها غير في مجموعه ننسى نحطها في فيسبوك ولهذا باقي نسى ما نقولوش اوكي. سو ابعتي لي نضيفك ما كاش مشكل. ميس ياس لكن مجموعه ما نبقاوش فيها اوكي. مجموعه حتكون الا للتعاون على الكود ولا اوكي الحصه زياده ولا مع الجمعه مع الخمسه. على 5 نعم. جود باي ميس. باي باي ميس. au revoir. au revoir yes thank you